هلا والله بالشباب، شلونكم، شو اخباركم؟ اتمنى تكونوا بخير. رجعت لكم بمقطع جديد، فيديو جديد. طبعا مقطع اليوم هاي طلعت من الحمام، يعني حتى يعني وانا بالحمام اجاني اشعار قالوا لي لازم تسوي مقطع على احد فتيات التيك توك. طبعا اني تدرون بي انتقد التيك توك، بس هذا المقطع دخلت عليه وشفته، قلت انه هذا المقطع لازم نسوي عليه مقطع مرتب ونضحك شوية ونغير جو. طبعا فكرة مقطع اليوم راح تكون على بنيه شاعلة ام التيك توك، هي اللي مغيرة التيك توك جذريا، واكثرية المشاهير سوت عليها فيديوهات، وراح نكون احنا من ضمن هذه المجموعة، وراح نكون شو رايكم؟ حطونا like واشتراك بالقناة. المهم حطونا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس بعد توصل اكبر المشاركين بأقرب وقت، ونرحب باول فيديو نقول let's go. شعراته ولو عيونه ولو قلبه ولو. نريد بداية المقطع ريت اكون يا اخي بداية التفليش، ريت مو تقول يعني بارد، ريت حماس. okay طبعا الفيديوهات جايتني كاملة وراح اسوي عليهم المقطع. okay نشرح باول مقطع نقول let's go يا بس كان شلبت let's go. والله العظيم انه هذه البنين مو يعني يصير له انه اسوي حركات بركات وبعدين ارجع اقول لا يا اخي احنا ناس محترمين وما عندنا هاي السوالف ابد نهائيا، احنا ناس نطي حكم والله العظيم. بس يا اخي تجبرني يا اخي دم عرقتي. المهم هذه البنية اقيم هذا الفيديو مالتها 8 من 10. okay يعني والله العظيم ما شاء الله تبارك الرحمن، اللي يعرف عليها معلومات او يعرف عليها شغلات عمرها والامور اكتب بالتعليقات بال post جوا بوا التعليق. okay شوفوا لنا فيديو ثاني اللي نقول let's go. بس شو هالبطمة؟ شو هذا؟ شو هذا؟ مو طبيعي. oh my god no. يلا العظيم اعرفك مولي، انا اعرفك ابو الاحمر يا اخي، بس يا اخي المهم يعني اشوف له انه يعني تخطي خطوة هي وتسوي فد محتوى يختلف عن هذا المحتوى اللي طلعت فيه، راح تكون شيء بفريت ما شو يسمونه هذا، يعني شيء كلش حلو. زربت بام اللغة والله العظيم. اشوف انه اذا تسوي شيء تطلع بمحتوى والله العظيم راح تكون number 1 بالتيك توك، وعد مني الك، وانا متاكد انه هذا الفيديو راح يوصل لك، وهاي الكلمة تشوفيها انت هسه تحاولين انه تطلعين بمحتوى مختلف عن هذا يعني محتوى الرقص. اذا يعني يجوز انت عندك هذا مو رقص تسمينه محتوى، بس احنا كناشئين محتوى نسمي هذا محتوى رقص. فاتمنى من عندك انه تشوفي لك فد فكرة فد محتوى بعيد عن هذه الشغلات اللي جاي تسويها، راح تكونين number 1 بالتيك توك. okay شوفونا فيديو ثالث نقول let's go يا let's go. شوفوا هذه الاغنية، هذا على ما اعتقد هذه الاغنية انه صارت عليها ترند قوي بالمظاهرات، وهذا الفيديو على ما اعتقد كلش قديم الها، تقريبا اقل شيء فد 7 اشهر او 6 اشهر او 8 اشهر. وارجع واكرر انه اذا تشوفي لك محتوى يختلف عن محتوى رقص راح تكونين number 1 التيك توك العراقي، وعد مني الك. هذا الفيديو قيمة 8 من 10، كلها 8 من 10، ما لها علاقة يمي. ما انا شفنا فيديو الرابع نقول let's go. Damn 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 fuck man. Wow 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 بمعنى الكلمة ال wow. طبعا انا اسالكم هذا الشيء انه اني يعني عندي شيء بحياتي اللي ابي انه يعني شريكة حياتي المستقبلية اذا اخذها احبها تكون انه نفس قصة هاي الشعر. اخرب واتخربط واموت ونتل على هاي القصة مال الشعر، والله العلي العظيم، والله العلي العظيم، يعني حال حال اكلة الدولمة بالنسبة لي. على هالقد احبها هاي القصة مال توصل القدله اللي جاي ديم خرافية، وشت ما ادري انه هذه مسوي هاي القصة، يا سبحان الله اجت بالمليم، يعني معقولة؟ لا مستحيل، لا مستحيل والله العظيم. شي هذا مو طبيعي. شوفوا لنا فيديو خامس واحد. اصلا جذب وعيونه. شنو تمطط هذا؟ احنا ما نرقص، بس لو سوينا واسخ والله العلي العظيم. يعني تعرفون انه قناتي كلها يعني حب، يعني كلها محتوى نظيف، احنا ما عندنا هذا الشيء. المهم شوفنا فيديو سادس ونقول let's go. واحد. نار وشرار اللي يا حبيبك يجبك الحيل. يا اخي والله العظيم مرات انه احسها خفه، يعني شوف اسهل الحركات اللي تسويها وانا بين انه طفله يا اخي، طفله والله العظيم طفله. Damn. يعني الحركات اللي تسويها بالمقاطع تبعها يا اخي انه تحسها طفله يا اخي، كتكوته والله العظيم كتكوته، يعني هيك بريفيت صغيرة النوم. شوفنا فيديو سابع. دول عايروني وقالوا boom wow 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 wow. صحيح انا اسمر وكل البيت يا يا اخي والله العظيم يعني الام اللي يصور مقاطع بعد اليوم، بعد هذا المقطع اللي شفته الاخير والله العظيم. شوف هاي بقلبي، شوف يعني انا الحين جاي اصور مقطع يوتيوب قدامكم على حب الله، ويعني يا اخي حب الله جاي اصور لكم مقطع يوتيوب. شوف الشعر، الدنيا طافية عندي والكهرباء مشتعلة. شوفوا يعني هاي وضعية بربكم والله العظيم. بس اقول حسبي الله ونعم الوكيل، والله العظيم حسبي الله ونعم الوكيل، يعني من ما اعرف. المهم طبعا استمتعنا بالشيء البسيط اللي قدمناه لكم. والله العظيم ما لكم علاقة بهاي السحقه الكهرباء شوي حارة. اتمنى استمتعتم بالشيء البسيط اللي قدمته لكم. حطونا like واشتراك وفعل زر التنبيهات حتى نوصل اكبر عدد المشتركين. راح اللي ما متابعين على التيك توك رابط قناتي، رابط الوصف، رابط على الام الكلام، يعني على الام والكلام يا اخي. حطيت لكم رابط قناتي، حطيت لكم رابط التيك توك مالتي بالوصف، اتمنى انكم تروحون تشتركون به، وراح هناك تكون محتوى يختلف عن محتوى التيك توك جذريا. okay محتوى التيك توك جذريا شنو يا اخي؟ اضبط الكلام يا اخي، اضبط الكلام يا الام. حطيت لكم رابط التيك توك مالتي بالوصف، روح هناك راح يكون هناك فيديوهات تختلف عن محتوى اليوتيوب جذريا. هناك راح تكون قصص عن رعب، قصص حب، قصص خيالية، قصص مشاكل، دراما، كل شيء موجود هناك. مش بدك تروح هناك مشترك ونقول let's go goodbye.